جناب شهرزاد، انت ليه كل ما بتقدميني لحد بتقولي ان انا كنت متجوزه يا راجل مقتدر؟ الناس تحب المظاهر. عندك كام تساوي كام؟ بنت مين في البلد تبقي نورت البلد. ايوه، بس الانسان بطبعه الناس تتابعه. طبعه ده تنسيه في البيت، انما في الكباريه تاخدي ما تديش. سلامتك يا مدام، سلامتك. وبعدين بقى في السكاكين دي احنا لازم نشوف دكتور كويس. انت كل ما بتقولي كده كأنها بتقطع في جدتي. بعد الشر عليكي، عين وصابتني يا ليالي. خديني في حضنك، نفسي احس وانا في حضنك انك بنتي. خايفه لموت وانا وحدانيه وماليش حد. بعد الشر عليكي، مالكيش حد ازاي؟ ده انا جنبك وتحت رجليكي، ده انت امي واختي وعيلتي كلها. طب ما تنسيش الدرس، انت من هنا ورايح حرم المليونير بهجت بيه علي اللي مات في باريس. ما بصراح؟ جدك ايه يا مدام؟ طب افرضي بقى ان احنا اتكشفنا. انا اغطيكي، انا والزمن نغطيكي. راوية، اهلا يا جلال. اهلا راوية، وحشتيني قوي وقلت لك اشوفك. انت كمان وحشتني قوي، بس اعذرني يا جلال غصب عني. تصور ان حمى الربط كانت منتشره جدا بين البقر، لكن الحمد لله ربنا قدرني وقدرت اقضي عليها. يا سلام. صدقني، انت عارف ان المرض ده اخطر مرض بيسيب الثروه الحيوانيه بتاعتنا. يا سلام. صدقني. وبعدين انت عارف كمان طبعا ان اللقاح المنتج غير فعال، وطبعا الميزانيه لا تسمح بشراء لقاح جديد، وده ان شاء الله هيكون موضوع رسالتي في الدكتوراه. ايه يا جلال؟ ساكت ليه؟ خلاص خلصتي كلام عن الثروه الحيوانيه؟ فيش اي كلام عن الثروه العاطفيه؟ انا يعني يا راجل اقوم من النوم بدري واسوق يجي 10 20 30 كيلو علشان اشوف، وفي الاخر تكلميني عن رسالتك برضك يا راوية؟ خلاص يا جلال ما تزعلش، هكلمك عن رسالتك انت. قولي، نقلت من القسم الفني ولا لسه؟ ما رضيوش، قالوا ان عندهم زحمه في اللي بيكتبوا في السياسه والاقتصاد. الناس بتقرا للفن، ما يهمهمش غير اخبار الفنانين والفنانات. لكن مثلا خبر زي اللي انت بتقولي عنه ده بتاع حمى الرفد ولا الفرط ولا الرفض يا جلال. الرفض يا جلال، الرفض يا جلال. حمى زي حمى الرفض يا جلال دي، الناس دي ولا كأنها سمعت حاجه. لو سمعوا مثلا ان اناث البقر ما بتخلفش، ولا كأن الخبر ده يعنيهم في حاجه. بالعكس، استهلاكهم للحم هيزيد، وهيفضلوا يقولوا لحمه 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 لحمه. السلام عليكم. الله يخليك. اهلا، شاكر. السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا وسهلا. الله يخليكم. ايه ده؟ ها؟ طوكيو 7 إلا ربع. ايه ده؟ دلهي 3 إلا 10. الله، القاهرة 10 إلا 10. ايه ده؟ ولندن ونيويورك 5 إلا 10. الله، ده حكاية. انما انا بقى في كفر الزيات. صباح الخير يا استاذ. اهلا صباح الخير. ازيك يا عبد؟ الله يخليك. اتفضل. تشرب ايه؟ لا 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 لا، والنبي كل المحررين وانا داخل: عبده تشرب ايه يا عبده؟ ليموناده يا عبده؟ ديسكو؟ اتشهرنا قوي يا سعاده البيت. حاجه ظريفه قوي. قول لي يا عبد، هما الجماعه زعلوا مني امبارح ولا ايه؟ يزعلوا ليه؟ ما هو واخدين على كلامك اللي بينقط تين شوكي. اعمل ايه بس يا عبد؟ نفسي اتفرج على حال حلو. كل اللي بشوفه هز بطنه ونقوط وكلام فارغ. واحد زيك مثلا. ايوه بس كده زي الشعر عامل لي مونولوجيست، وعمال تقول لي في نكت بايخه وسخيفه. المونولوج ده فن ليه قيمته واحترامه. بذمتك انت مش مكسوف من نفسك؟ انا خبريه يا جلال، ده انا اركست. الله، ده انا فنان. انت خلاص كرهت الفن ولا ايه؟ واللي بتعمله ده فن يا عم. يا عم حل عني. نفسي الاقي حاجه محترمه اكتب عنها، مش لاقي. الله،
اذا كان نفسك تكتب على حاجه محترمه تبقى تحل في العمليه. ما انا هو محترم يا محترم. استاذ جلال انت نازل؟ انا كنت جايلك. لا ابدا، اهلا وسهلا. انا كنت طالع اتغدى فوق، ما تيجي تتغدي معانا؟ عايزيني على الغدا؟ يا ستي اتفضلي اتفضلي. استاذ جلال انت ما قلتليش رايك ايه في الاستعراض؟ هو مفيش شك انك فنانه موهوبه، لكن متهيألي انك لازم تقدمي شيء جديد، شيء مختلف. زي ايه يعني؟ انا ما اعرفش زي ايه، لكن لازم تفكري. الرقاصه اليومين دول بترقص زي ما يكون عندها مغص كلوي. كلوي؟ دي اهانه. لا انا ما بقصدكيش انت، انا عايزك تقدمي حاجه تبقي مختلفه عن كل الناس. طب اطلب لي قهوه. قهوه ايه؟ مظبوطه زي راسي. حدث فني مثير، راقصه تتبنى راقصه جديده. يا سلام، ايه ده؟ دي الصحافه يا جلال. اللي يقرا اللي انتوا بتكتبوه وبيشوف الافلام يفتكر ان خلاص ما عادش في مشاكل في البلد غير تاريخ الرقصات وكفاحهم ونضالهم. خلاص بقى، طبعا انتوا كده بتبوظوا مخ الجيل الجديد. كل بنت بتتمنى انها تطلع رقاصه ما دام هتلبس فستان جديد وتركب عربيه كبيره. خلاص خلصت المشاكل، نقفل بقى المدارس ونفتح مدارس لتعليم الرقص. بقول لك ايه؟ نعم. انا عايز اقول لك حاجه مهمه جدا. نعم. انت اعصابك تعبانه قوي النهارده. يوح، من اللي بسمعه وبقراه وبشوفه. ايه اللي انتوا بتكتبوه ده؟ يا اخي اكتب عن مشاكل البلد، اكتب عن الموظف الغلبان، اكتب عن القلق والرعب اللي بيعيش فيه لو فكر ان هو يدخل حد من ولاده المدارس، ولا حد من ولاده عي، ولا حد من ولاده عايز يتجوز. اكتب عن الشباب اللي اول ما بيتخرج عايز وظيفة، مع انه لو فكر ان هو يشتغل حر هيكسب اكتر وهيعيش احسن. اكتب عن اللي بيقطفوا الورد، اكتب عن اللي بيخلقوا الشجر. يو يا جلال، هقول لك تكتب عن ايه ولا عن ايه؟ ايه يا جلال، انت مش عاجبك كلامي ولا ايه؟ بالعكس عاجبني جدا، بس انا بايدي ايه اعمله؟ انا بكتب وانا عارف ان كل اللي بكتبه كذب في كذب. ايه انت رايحه فين يا راويه؟ سايباني ورايحه البهايم ولا ايه؟ ما تيجي. الاستاذ جلال موجود؟ طب لو سمحت لما يجي قوله العيال سألت عليك وخليه يكلمني في البيت. متشكرة. ادي كل اللي قدرت الومه من السوق يا هاني. دول بس يا بنتي، ده انت شاريه مجلات تمنها ناكل بيه شهر. وماله ياما، انا دلوقتي بقيت بنت كسيبه بكسب في الليله 100 جنيه. وماله، اكسبي زي ما انت عايزه، بس اوعي تخسري نفسك. متخافيش عليا، انا عارفه انا بعمل ايه وهوصل لايه. الو جلال. جلال مين يا لولا؟ انا عبدو ديسكو. صورك قدامي يا قمر. ايه ده؟ تهبل تهوس تجنن. بس يا خساره يا خساره يا لولا لو كنت بالمايو. قطع لسانك من اللغلوب يا سامي بشكلك. وبعدين معاك بقى، انا هجلس. استاذ جلال انا متاسفه قوي يا استاذ جلال. تجنن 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 يا استاذ جلال. الصور اللي نشرتها لي تجنن. ده انا جالي مكالمات من كل حته، من طنطا وبنها واسكندريه وبيروت والكويت وكل البلاد. على فكره البنت الرقاصه الطويله الهايفه دي شربت صبغه يو من الغيره. ولا الممثله اياها بتاعت السيما قال ايه؟
اي مكان تقول عليه، اي مكان. استاذ جلال. ما بلاش حكايه استاذ دي. جلال. يا نعم. معاك دبوس. دبوس؟ ليه؟ عشان تشكني، عشان اعرف اذا كنت صاحيه ولا نايمه. قال ايه يا ليال؟ انتي قاعده مع الاستاذ جلال. انتي بتبالغي قوي. على ايه ده كله؟ المساله دي مش محتاجه لكل المبالغات دي. انت مش عارف قيمتك ولا مش عارف قيمتك؟ مش وازن نفسك ولا مش وازن نفسك؟ ياه، كل ده عشان كتبت عنك كلمتين؟ تأكدي ان انا لا يمكن اكتب ابدا الا اذا كنت فعلا فنانة كويسة، وانا واثق انك فنانة عظيمة. وبعدين انا عايز اقولك حاجة. قول بسرعة. ايه بسرعة بسرعة بسرعة؟ ايه مستعجلة؟ نقوم يعني؟ لا لا لا، ده انا عاوز اقعد معاك للصبح. انا بفكر اغير نوع كتابتي واكتب عن حاجة اهم. غير الفن؟ يعني نفسي اني اكتب عن الفن الحقيقي، المسرح الجاد، السينما اللي بتخدم الفكر، السينما الواقعية، السينما الغير واقعية. يعني مثلا. يعني ايه؟ احنا شغلنا سكة. هو مش سكة قوي يعني، انما عموما الفن الاستعراضي حاجة غير كده بالمرة. استاذ جلال، اشرح لي، قول. اقول لك. حكاية رؤوف بيه ده كل ليلة يجي ينقطني بعقد فلوس، منظره مقرف قوي قدام الناس. معجب ولا يمكن بيحب؟ هو اللي بيحب يتصرف كده؟ يمكن عايز يتجوز. انا لما بشوفه قلبي ما بيدقش. قبل فيه ده راجل معجب، كل يوم ترابيزة وفلوس وهدايا. يا مدام، ايه اللي بتقوليه ده؟ هو احنا هنا في سوق التلات؟ يا عبيطة، ده غاوي، نشفي ريقه، بس اديله امل، وكل ما يعطش كل ما يكوع ويدفع. هاتيلي الدواء بتاعي. انا بتضايق قوي ما بتخلفيني يا ليالي. قوليلي، تكونيش بتحبي؟ مش عارفة، عندي احساس كده. مش عارفة بقى. شكر. ايه ليالي، مالك؟ انا ملاحظ عليكي انك سرحانه، واحنا جايين في السكه سرحانه، وانت قاعده معايا هنا سرحانه. ايه الحكايه؟ في ايه؟ استاذ جلال، انا عايزه اتكلم معاك. انا دايما معاكي، اتكلمي. انت عمرك ما كنت معايا. انا بحترم غيابك اكتر من وجودك. صدقني يا جلال، اكبر عذاب في الدنيا الحب من طرف واحد. علشان كده انا قلت لازم اقعد معاك واقول لك انا مين، من طقطق لسلام عليكم. لا، ده كلام كبير قوي. كملي. انا ما اسميش ليالي، انا اسمي نعيمة، البنت الفقيرة الجلبانة اللي جت الدنيا ما هيش عارفة هي جت ليه. يوم ما اتولدت ابويا مات، امي اتجوزت على 40 صاحب ابويا، ما كانش في ايد حنينة تعطف عليا. اتعلمت ولا رحت مدارس زي كل الناس. جوز امي صاحب كيف، وامي ما تعرفش الالف من جوز الذرة. كان لازم اشتغل واكسب من عرق جبيني عشان اكل لقمتي. واحد.
اديني جاكيس يا نعوم. من عناية يا جميل. اشمعنى؟ بتدفع فوري. اتفضلي يا نعوم. تشكر يا جميل. الا قولي لي يا مزمزيل، ممكن اقول لك كلمه سر؟ قوي قوي يا نعوم. طب تعالي. يلا بينا. اقعدي يا مزمزيل. تعالي. بصي ادي الورقه وادي القلم. بلي القلم على لسانك واكتبي. اشمعنى؟ ترى يا مزمزيل احنا هنهزر. بليت القلم من اول السطر. حضرة الأستاذ المحترم مدير المرصح. مدير المرصح حته واحده؟ أيوة يا مدمزيل، اكتبي بس من أول السطر. بعد التحية والاحترام، أنا نعيمة بياعة السجاير تبعكم. اكتبي يا مدمزيل، بني القلم على لسانك. انت عايزه تقولي ايه بالظبط؟ بصراحة العبارة كده، أنا عايزة أشتغل معاك. تشتغلي معانا؟ انت لازم تكوني خريجة معهد ثانوية عامة، وانت ولا بتعرفي تقري ولا تكتبي. انا عايزة تشتغل ايه؟ فين يا بنت؟ راح تجيب كاسة من المكتب. طب استني هنا تعالي. مش انت كده بالصنع على النبي جبلتي؟ ربك هو اللي بيرزق. طب قولي لي كده هاتك كام؟ انت مالك انت؟ الصندوق هو اللي بيأكلني وبيصرف عليا. عايز تاكل عرقي ولا عايز تاكل عرق؟ هو يا بنت مش جوز امك؟ الخير يا جوز امي. سعيدة يا جوز امي. ده يا راجل انت مش مكفيك فلوس امي اللي بتشرب فيها السم الهاري اللي بتدفعه ده؟ كتر مي الهبك. هو يا بنت تعالي العب بيه. حسك عينك تمد ايدك عليا لا طحال. وانا كمان انا اسمه مدبولي انك مش عايشه. وانا نعيمة روح امك. طب ما يجي على الدهكه. شكلك. ايه انت يا بنت؟ انت بنت الفكه بنت. الله. اي يا بنت انت مين ده؟ انت مين يا بنت؟ طب تعالي بقى. تعالي. تعالي. اي انت بنت. انا بنت عليك يا بنت. اي يا عضاضه يا جحاري. يا بنت. بتطلبي جوزي تاني احنا. مش الراجل اللي رباكي وقواكي. ايه يا يما؟ العزومة ولا ظلومة؟ اشهد يا رب. اشهد يا رب اشهد. واكل عرقي ومش النهارده وبس، من يوم ما اتولدت يا لهوي. انت يا راجل مش هتفضل الداء النادر اللي فيك ده. وكمان بتطولي شريك عليا وليا. انا عندي بنتك. انا حرمتك. اوعى بنت انت بنت. مين عليها بنت؟ اوعى يا بنت. تعالى هنا. راح اسيرك. سنين. راح اسيرك. موتتني. قدرتك. راح على فين يا جميل؟ ما تيجي معانا. ان شاء الله. تعالي. اوعى انا بايدك. اوعى بقول لك انت ايدك. طب حلو والله. خلاص. انت مالك اهو. مالك انت غالي انت؟ يا عم روح بقى. اركب عربيته. اركب عربيته. طيب. يلا. عيال خنافس. بقت سليمة. عايز ايه انت كمان؟ وحد الله. الكلام عقد وعقد. انا بسألك بس، ايه اللي ممشيكي في حتة مقطوعة زي دي في ساعة زي دي؟ رايحة فين؟ مش عارفه. مش عارفة. ايه؟
مالكيش بيت؟ مالكيش اهل؟ ماليش حد. يا حول الله يا رب. انت اسمك ايه؟ نعيمة. عاشت الاسامي يا ست نعيمة. انا ابراهيم، اخوك الصغير ابراهيم، مكواجي قد الدنيا وطيب وابن حلال. وعشان تصدقيني اهو النعمة على عيني ان انا طيب وابن حلال، ويصعب عليا قوي الناس الغلابة اللي زيك. يا بنت الناس الوقت متأخر والحتة مقطوعة، تتعرضي لحد يضايقك، البوليس يمسكك، يعمل لك محضر تحري ولا حاجة. اسمعي، انا عندي اوضة فوق سطوح العمارة اللي فيها دكاني، تعالي معايا يا بنت الناس اتقوي فيها لحد النهار ما يطلع. وبعدين الاوضة بترباس من جوه، يعني هتقفلي على نفسك من جوه. قلتي ايه؟ بترباس من جوه؟ ايه ده؟ انت اعدم شبابك بترباس من جوه؟ اعدم. مساء الخير يا استاذ شهرزاد. دي عرفت بنت خالتي. مش عارفاها مين دي؟ لا. دي ست شهرزاد، كانت رقاصة زمان عظيمة ومشهورة، بس دلوقتي تقلت بتقلت. بتشتغل فين دلوقتي؟ بتشتغل ايه يا عبيط انت؟ بتشتغل ايه؟ دي صاحبة ملك. ملك؟ عندها كباريه في شارع الهرم، بس قلاطة قلاط. بختها. يلا يا قشطة، اتفضلي. خش. انت اسمك ايه؟ انا بسألك على اسمك. نعيمة. اهلا وسهلا يا ست نعيمة. عدم المؤاخذة، الأوضة صغيرة بس تافي بالغرض يعني. تشكر يا سي ابراهيم. تشكر يا سي ابراهيم. اللي اقول لي يا سي مصطفى. ابراهيم يا بنت اخويا ابراهيم. اللي اقول لي يا سي ابراهيم، انت تعرف الست شهرزاد؟ ايه اللي اعرفها؟ دي زبونتي. بس انت بتسألي ليه يا عدم المؤاخذة؟ لا ابدا مفيش، تصبح على خير يا سي مصطفى. ايوه انا كنت بقول بس صباح الخير يا سي ابراهيم. اهلا، ازيك يا نعيمة؟ انت ايه اللي صحاكي بدري كده؟ هو انا نمت عشان اصحى يا سي ابراهيم؟ ما نمتيش ليه؟ الناموس هراكي ولا حاجة؟ لا ده واخد عليه. بقول لك انا بك ايه؟ تحب تفطر اسكالوب بلدي؟ فول جميل وطعمية سخن. شكرا يا سي ابراهيم، انا هقوم بقى عشان اشوف رزقي. ليه انت بتشتغلي ايه؟ انا كنت بسرح بصندوق سجاير وبشكك لكل الفنانين. الفنانين؟ انت تعرفهم؟ لا انا ما اعرفش العالم السكة دي. انا اعرف احمد عدوية، كتكوت الامير، عيال مطقطقة بيجوا يسهروا هنا عند الست شهرزاد فوق، انا بشوفهم وساعات هي كمان بتعزمني واروح اتفرج عليهم في الكباريه. يا ريت يا سي ابراهيم تكلمها تشغلني عندها. تشتغل عندها ايه؟ اي حاجه. والله فكره. طب اكلمها لك وماله تشتغل عندها. تشكر يا سي ابراهيم. بس بقول ايه، خد الحتتين دول واطلعي فوق اغسليهم وانا هطلع لها اكلمها في الموضوع دوت. من عينيا الاثنين، بس يا رب توافق. لا ان شاء الله توافق، ما توافقش ليه؟ اخوك كويس ووشه سمح وفيه القبول. دول يا سي ابراهيم؟ ايوه هم دول. انا كلمتها وشغلت عندها ناس وعندهم مواهب اخر جمال، وانت الصلاة على النبي عليكي كلك مواهب، مليانه مواهب. يا رب توافق يا رب. قادر على كل شيء. قشطه. وده كان لي فين يا ناس مخبي. الله يا نعيمه، كمان يا نعومه. وده كان لي فين يا ناس مخبي. مبروك يا نعيمه. بسم الله الرحمن الرحيم. اتخضيتي؟ الف مبروك. وافقت يا سي ابراهيم؟ وافقت بس بشرط. انا موافقه. من غير ما تعرفي الشرط، عايزاكي تتجوزي.
تتجوز؟ عشان هي تخلي مسؤوليتها من ناحية، ومن ناحية تانية انت تبقى على ذمة راجل. ومين ده بقى اللي هيرضى يتجوزني؟ بصراحة مفيش. بس انا اتجوزك يا نعيم. انت يا ابراهيم؟ جدعانة، اهبل وعبيط، احب اخدم كل الناس الطيبين. قلت ايه؟ السكوت علامة الرضا. ألف مبروك يا نعيمة. الف مبروك يا ابراهيم. متشكرين. عقبال مكاني عقبال مكاني. انت ابراهيم، انت ابراهيم. اصل منك على اذنك يا حلو. ايه انا في ايه؟ الست بتاعت الفستان اللي لابسه العروسه؟ مالها؟ الست بتاعته واقفه في المحل وبتقول اذا ما جبتوش الفستان هوديكوا البوليس. يا نهار اسود. طب روح انت دلوقتي، عرفني انت وابوك. بقول ايه يا موظف؟ تعال. مبروك عليك يا انا. بقول لك ايه؟ ايه ده الفستان؟ لا يعني البسي دلوقتي جلابيه من بتوعي مؤقته، وبكره الصبح هاخدك وننزل على شارع الشواربي واشتري لك فستان ماركة حرير اسكت ماسكوتشي. اسكت ماسكوتشي. ماشي؟ حاضر. اتفضلي. بتوع قوي. اتفضلوا. ايه ده؟ 3 جنيه كل واحد جنيه. حرام عليك، تقل ليه؟ هو انت هتاكل لها القشطه دي كلها ب 3 جنيه؟ انت هتنق عليا يا اخويا. ايه يا جماعه انتوا متفقين عليا ولا ايه؟ ده لما اجي لبس مأزوم فوزيه بجنيه. انت لو بلغت علينا هنروح كلنا السجن. بس جاتك البلد ملافظك يا ساتر عليك. خدوا جوز كمان اهم قسموهم على بعض. يلا يا اخويا. شكرا. يلا يا حبيبي. يلا بتاع القشطه. والنبي صدق ده قشطه. وانا بتاع القشطه. القشطه يا ناس القشطه. انت مين؟ انا نعيمه استهانه. نعيمه مين؟ مرات ابراهيم المكواجي. وايه اللي دخلك هنا؟ ما انا كنت بجيب المكوى يا استهانه. واللي يجيب المكوى يبرطع في الشقه بالشكل ده؟ لا بس انا كنت عايزه اقابل حضرتك. ما انا اتجوزت زي ما حضرتك طلبتي. امتى هشتغل بقى يا استهانه؟ انت بتخرفي بتقولي ايه؟ مش حضرتك طلبتي عشان اشتغل في الكباريه لازم اتجوز؟ ابراهيم ربنا يخليه يتجوزني. قولي لي مبروك بقى يا استهانه. في حاجه قد العادي يا استهانه؟ يا حبيبتي. انت باين عليكي عبيطه وهبله. ليه يا ست؟ عشان تصدقي واد صايع زي ده. جليله جليله. نعم يا مدام. انزلي اندهيلي الواد المكواجي اللي اسمه ابراهيم. حاضر. تفهميني في ايه يا استهانه؟ انت تعرفي ابراهيم ده منين؟ شحم وابن حلال، عطف عليا وقواني، ولما عرف اني عايزه اشتغل عند حضرتك قلتي لازم اتجوز عشان اشتغل. واتجوزتيه؟ ايوه يا استهانه. هشتغل امتى بقى يا استهانه؟ لف. اللي لف يتعب يا ست. لف يا بت. وانت عايزه تشتغلي ايه بقى؟ اي حاجه يا استهانه. انا بعرف اعمل كل حاجه، بعرف ارقص واغسل واطبخ واكوي واعمل كل حاجه واغني. انا حافظه كل الادوار القديمه والجديده. النبي يا جنايني تديني ورده، يا سيدي يا جنايني تديني ورده، حبيبي يا كمان يا استهانه كنت بسرح بصندوق سجاير على باب المسرح وكل الفنانين بيشككوا مني. ابراهيم المكواجي جه يا مدام. ايوه يا ست هانم. نعم. انت قلت لي يا ابراهيم ان نعيمه عايزه تشتغل عندي في الكباريه. ما ترد يا واد. هات لي كوبايه ميه يا جليل. انا كنت هقولك يا ست هانم، كنت هقولك اصلها بنت غلبانه وطيبه وبنت حلال وعايزه تعيش والله. يعني انا ما طلبتش منك انك تتجوزها يا ابراهيم. رد يا. ما ترد.
الحقيقه حضرتك ما طلبتيش يا ست شهرزاد. انما الجواز ستر وغطا. طب فين قسيمه الجواز؟ القسيمه القسيمه عند المأذون. والمأذون ده عنوانه ايه؟ هو سافر اصل حماته بتولي. ومال؟ البوليس يجي. بوليس ليه بس يا ست شهرزاد؟ هو حصل حاجه؟ اتجوزتها ولا لا يا ابراهيم؟ يا ست شهرزاد انا متجوز 4 على ذمتي، اتجوزها ازاي؟ انت عايزانا السجن؟ واللي عملته ده هيوديك السجن انت وصاحبك المأذون. ليه بس يا ست شهرزاد؟ هو بلاش فضايح ابوس ايديكي، هو مش صاحبي ولا حاجه، هو واحد كومبارس من السيما كان جاي لابس اللبس بتاع المأذون جاهز وعملنا تيكاتيكا. ضحك عليكي يا اختي وجاب لك كومبارس من السيما وقال لك ده المأذون؟ ده لسه عاملها مع البت بخاطرها الشغاله اللي في العماره. يا نهار ابوك اسود، هيحرمك اوعى العيب عليك. بس يا بنت سيبيه انت ولد سيبها. الحق عليا ده ودنك، بدل ما سبتك في الشارع اللي لابسك كده هشعرك. اوعى سيبيه. وهو اتجوزك يا بنت عشان يطلقك. يا خرابي يا خرابي يا بختك يا نايمة، يا خرابي يا خرابي يا مسبت السود، يا بختك يا نايمة، يا بختك يا نايمة، يا خرابي يا خرابي يا خرابي يا خرابي يا يما. فتحت عيني على دنيا جديدة، دنيا خلقتها لي شهرزاد. لبست الفستان والجزمة اللي اتحرمت منهم، علمتني حاجات كتير، حتى اسمي غيرتهولي. عرفت ان جوز امي مات، دورت على امي وجبتها تعيش معايا، ومشيت في طيار شهرزاد. ادي حكايتي يا استاذ جلال. يا ترى دلوقتي بتقول عليا ايه؟ بقول عليكي انك انسانة اتواجدت في ظروف مش مظبوطة، ولو كان القدر خلاكي اتولدتي في بيئة غير البيئة كان زمانك بقيتي انسانة تانية خالص. هو ده التحقيق الصحفي اللي لازم تنشره، لانك بتبين فيه حقيقة الرقاصة دي عشان تكون عبرة لغيرنا. ايوه بس ما تنسيش ان الرقاصة دي وثقت فيا واعترفت لي بكل شيء عن حياتها. ما تنساش كمان انك انت صحفي. ايوه بس كمان ما تنسيش ان مهمة الصحفي ده انه يبني مش يهدم. ايوه بس انت مش بتهدم، انت بتكشف كذبها وغشها. يوه يا ما في ملايين غيرها ضايعين ضحية الجهل والمرض، انما هي على الاقل بتحاول انها تلاقي الطريق الصح. والطريق الصح ده بقى بانها ترقص في الكباريهات قدام السكرانين. طب بذمتك يا جلال، الفلوس اللي بتتصرف في الكباريهات دي الناس مش اولى بيها؟ الناس كلها ما بتفكرش زيك يا راوي. لازم الناس كلها تفكر زيك، لازم نبني مجتمعنا ونطهره من العناصر اللي بتسيء اليه. يا سلام، يعني هي بقى دي الوحيدة اللي بتعرقل وتمنع التقدم البشرية؟ ايه يا جلال انت بتدافع عن رقاصة؟ مش حكاية كل حاجة رقاصة بدافع عن رقاصة، مش مشكلة رقاصة، الناس كلها واحد، كلنا لنا عقل ولنا قلب واحساس، والناس كلها بتحب الخير للناس. طب ما انا طول عمري بحب لك الخير، ياما قلت لك يا جلال سيبك من القسم الفني اللي انت فيه ده، الصحافة كرامة وشرف. وبعدين اذا كنت عايز تكتب عن الفن اكتب، بس اكتب عن الفن الصحيح، مش تقولي معرفش مين رقصت، مين اتطلقت، مين حبت مين سافرت لندن عشان تعمل فحوص طبية. بلاش كلام فارغ يا جلال بقى. ايه اللي كلام فارغ يا جلال؟ ايه؟ انت رايحة فين يا راوية؟ راوية باين برضه؟ انت عملتيه ده يا مجنون كده تخلي رؤوف بيه يمشي زعلان؟ ده راجل ساكت ما عندوش ذوق، ازاي يمشي ولا على البحر؟ يا سلام، ده كان جايب لك حته خاتم يساوي الوف، انما انت اللي ما تستاهليش تسيبيه وتجاملي حته واحد ميح قاعد على ترابيزه على حساب المحل. مين اللي قال انه على حساب المحل؟ ده انا اللي عازماه يا مدام، وانا اللي مصره انه يجي، ده ضيفي ولازم اجامل. بقالك ضيوف يا ام ضيوف. نعيمه فوق روحك يا الدلعاليه بتاعت المكوى. بصراحه
مش مناسب. لا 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 ابدا. اتفضلي اتفضلي. بس انت عرفتي عنواني منين؟ اللي يسأل ما يتوهش. طب اجيب لك حاجه ساقعه؟ لا لا. طب ما تقعدي. لا انت باين عليك تعبانه قوي. اشربي كده وهدي نفسك. اشربي. ايه بقى؟ مالك يا ستي؟ اتخانقت مع شهرزاد. ليه؟ استاذ جلال، وانا بنت فقيره كنت جدعه قوي. لكن الظاهر الزمن رماني على كار مش عايزني اكون كده، وانا مش ممكن ابيع نفسي، وشهرزاد عايزه كده. لا، لازم تعرفي اولا ان ربنا خلق العقل للناس علشان تميز بيه بين الخير والشر، بين الصح والغلط. زمان لما كنت مش لاقيه اكل ومش لاقيه البس وساكنه في حاره، كنت بعرف اكلم الناس، كانوا على قدي. من يوم ما لبست فستان وجزمه وسكنت في عماره وركبت عربيه وانا حاسه اني اقل منهم. لا، اوعي تفقدي الثقه في نفسك. اولا انت انسانه حلوه وموهوبه وذكيه. انت الوحيد اللي بتكلمني من قلبك. الدنيا مليانه ناس كويسين، لكن انت احسنهم. تعرف يا استاذ جلال، انا بدعي ربنا كل يوم انك تبقى اعظم صحفي في الدنيا. وانت كمان هتبقي فنانه مشهوره وعظيمه. انا نفسي اتعلم واقرا وابقى زي الناس دي كلها. هعلمك كل حاجه. فهميني، انت رايح فين؟ رايحه اقابل جلال. يا دي جلال، هو يا بنتي جلال بالليل وجلال الصبح؟ انت ايه حكايتك؟ انت لسه زعلانه مني؟ انا خايفه عليكي. انا عارفه انك بتحبيني وتحبي مصلحتي. انت اخترتي طريق كله شوك وكله وحوش. انا شفت اكتر منك. الوحوش دي لو ما اكلتيهمش ياكلوكي. انا لا عايزه اكل حد ولا حد ياكلني. انا عايزه احقق كل اللي نفسي فيه. بالفلوس هتحققي كل اللي نفسك فيه. الفلوس بتقوي القلب. لا، جلال قال لي لو اتعلمتي هيبقى معاكي سلاح يحميكي من الزمن. بتحبيه؟ اه. ضمناه قوي. طب يا اختي روحي له. الو رؤوف، بس ده انت حظك بالسما. اسمع، بعد نص ساعة تعالى قدام العمارة بتاعتنا يا اخي. ايوه، هتلاقي ليالي نازلة. اتصرف انت بقى. صباح الخير. صباح الخير. اتفضلي اوصلك. ممكن تقبلي مني الهدية البسيطة دي؟ بمناسبة ايه؟ من غير مناسبة. انت عارفة انا قد ايه معجب بيكي. ايوه بس لا طبعا. عشان خاطري تقبليها ارجوكي. هبقى سعيد جدا لو انت قبلتيها. في امر من النيابة بنقضي عليك. رؤوف اختلس 50,000 جنيه. تصور يا جلال، اللي كان مغرقنا نقود اتضح انه اكبر حرامي بريمو ومغلب البوليس وراه بقاله سنين. طيب وانت عرفت ازاي؟ من الليالي، ما هي كانت راكبه معاه العربيه ساعه ما اتقبض عليه. راكبه معاه العربيه؟ انت متاكد؟ ليالي هي اللي قالت لي كل الحكايه بعضمه لسانها. يعني ليالي ليها صله بالموضوع ده؟ يا عم انا مالي، انا ما احبش النميمه. طيب يا عبدو. مش دي
لازم يا جلال. ما عنديش استعداد، ما عنديش استعداد اسمعي. مفيش فايده فيك. حاولت اغيرك واعمل منك بني ادمه تانيه لكن مفيش فايده. الظاهر الناس عندها حق في حكمها على اللي زيك. لا يا جلال، الناس تحكم زي ما هي عايزه لكن انت لا. انا كنت نازله جايه لك يا جلال، قابلني استنزفت واهلي اوصلك وافقت انه يوصلني عشان اسمتي السودة، عشان اسمتي السودة يوصلني. صدقني يا جلال انا بحبك يا جلال، بحبك. مش عارف اصدقك ولا اكذبك. لازم تصدقني، لازم تصدقني يا جلال، لازم تصدقني. ده انا من يوم ما قابلتك وانا نفسي ابقى ست، نفسي ابقى ست محترمه ليها بيت وراجل واولاد. صدقني يا جلال انا بحبك يا جلال، والله بحبك، والله بحبك، بحبك ابوس ايدك، بحبك، بحبك يا جلال، بحبك، بحبك، بحبك. يا سلام، قد كده ضميرك بيعذبك وخايف انك تكون ظلمتها. طب وافرض يا سيدي انت ما كتبتش حاجه غلط، انت كشفتها على حقيقتها وحذرت الناس من كذبها وغشها. انت بتكرهيها ليه؟ انا ما بكرههاش، انا بكره امثالها، لا ثقافه ولا علم ولا بيئه، ومع ذلك مشهورين اكتر مني ومنك وعايشين احسن مني ومنك. مفيش حد احسن من حد. الانسان باخلاقه وطباعه وتصرفاته. الانسان يا جلال مش الرقاصه. ايه الرقاصه؟ الرقاصه هي الرقاصه دي مش بني ادمه زيه وزيك. ياه، ده انت بقيت في صفهم خالص. انا مع الحق. طب يا جلال مع الحق، مع الحق، بس انت مالك يا جلال؟ متغير ليه؟ طب بتفكر في ايه؟ طب يا سيدي قول لي ايه اللي شاغلك؟ في حاجات كتير قوي شغلاني يا راجل. ارجوك لو سمحتي ان نغير الموضوع ده. ابتسمي ابتسمي وانت تكلميني. بس لو ما كنتش بحبك. قلت لك اني هكون جنب الكلام. ما نتحرمش منك يا سعاده البيت. ايه تنسي الماضي وتفكري بقى في المستقبل. المستقبل بين ايادي الله، هو بس اللي يعرفه. جلال انا ماليش غيرك في الدنيا. المحامي بتاع شهرزاد بعت لي علشان اوراق وانا مش فاهمه حاجه. ممكن تيجي معايا؟ أوي يا ليل، اتفضلي. ألف رحمة ونور تنزل عليكي يا ست شهرزاد، يا أميرة يا غالية. يا ترى سايبة كام؟ الست شهرزاد قبل ما تموت كتبت وصيتها وكلفتني بإن أنا أعلنها بعد وفاتها. الوصية بتقول: أنا الموقعة أدناه لواحظ حمدي الدهشان الشهيرة بشهرزاد،
أعلن وأنا بكامل قواي العقلية وبدون أي تأثير نفسي أو معنوي أو مالي أنني أوصي بكل أموالي المنقولة وغير المنقولة من نقود وعقارات ومجوهرات وما ظهر من ممتلكاتي وما سوف يظهر وجهه الشرعي والقانوني، وحصتي الكاملة في ملهى شهرزاد مناصفة بيني وبين شريكي موسى عبد الحميد وشهرته موس، وأنني أوصي بكل ذلك إلى حبيبتي وصديقتي وابنتي الروحية نعيمة عبد الفتاح إسماعيل الشهيرة بلال. في واحد من اياهم ما بيخلفش، اتبنى حمار. واحد من اياهم بيسأل واحد بيقول له شارع 26 يوليو فين؟ قال له ما قالولكش بالظبط سنة كام؟ هات يا زمن هات، انا استاهل وأدبني، انا راجل حر يا زمن بس الوقت أدبني، ما لقيتش واحد وانا في صغري يأدبني، حتى اللي ربيته بعني مسالي فيا، حتى اللي ربيته بعني مسالي فيا، ضحك عليا الهفية واللي أدبني. حوش الولا عني يا ناس، حوش الولا حوش حوشه، ده قرايبي لو يشوفوا هتبقى مشكلة، ما تعقلوا وترجعوا وتفهموا، لا هو قد حبي ولا هو قد البهدلة، ما تعقلوا وترجعوا وتفهموا، لا هو قد حبي ولا هو قد البهدلة، حوش الولا حوشو، حوش الولا حوشو، حوش الولا حوشو، حوش الولا حوشو، حوش الولا من الولا عيني على الولا وحوشو، حوش الولا. انت ايه اللي جابك هنا؟ ألف مبروك يا ست ليالي، ألف مبروك. أنا أول ما عرفت جيت أبارك لك، أصل أنا فرحت لك. ما انا عارفه انك هتفرح لي يا واد. إيه اللي هفرح لك يا ست ليالي؟ ده أنا جبت خروف على حسابي وذبحته ووزعته على كل الغلابة والمساكين، قلت لهم ادعوا من قلبكم للست ليالي. لا شهني يا ابراهيم. الله، أنت لسه زعلانة مني ولا إيه؟ بالعكس، هزعل منك ليه؟ ده لولاك ما كنتش شفت الست شهرزاد وبقيت الست ليالي. وحياتي الأخوية، أنت تستاهلي خير أكتر من اللي أنت فيه دوت 100 مرة. أنا أول ما شفتك قلت البنت دي مبخته، وبصراحة استخسرتك في نفسي. أصل أنا نتن وبجح وحمار في دي صح. وجاي أصلح غلطتي، ومستعد يا ستي أنزل أجيب المأذون. المزور؟ لا، مأذون حقيقي، مأذون بجد صحيح، ونتجوز أنا وأنتي ونقعد في الكوشة وتقوم ترجع. قلت إيه؟ صحيح عايز تتجوزني يا ابراهيم؟ هو أنا عيل؟ طب هنزل أجيب المأذون. تعالى هنا. إيه؟ لما نخلص من القديم الاول يا ناس. أنا تحت اضربيني اضربيني. إيه ده في إيه؟ عبده وطبه. تعالى لي يا حبيبي. إيه؟ تعالى لي يا حبيبي. إيه يا عم؟
الناس كلها اتغيرت، بتعاملني باحترام وبتبوس ايدي، لدرجة اني نسيت ان نعيمة الفقيرة الغلبانة، ونسيت ان ليالي اللي لازم تبيع جسمها عشان توصل. يا ترى هي الناس اللي اتغيرت ولا انا؟ حتى لو اتغيرت الناس المفروض تفضلي زي ما انت. اوعي تنسي انك نعيمة البنت الفقيرة الغلبانة، لانك يوم ما تنسي اصلك وتصدقي الناس دي هتكون نهايتك. نهايتي؟ اوعي تعبدي الفلوس، لان الفلوس دي بتروح وتيجي، لكن اللي بيفضل عايش في الاخر هو ذكرى الانسان واعماله والكلمة الحلوة اللي ممكن تتقال عليه بعد ما يموت. انا مش عايزة اموت، انا عايزة اعيش، عايزة اتمتع بالدنيا. تعرف انا نفسي في ايه؟ نفسي اقضي عمري كله معاك. عموما المحامي قام بكل اجراءات انتقال الميراث ليكي. البركة فيك يا جلال، انا من غيرك مش عارفة كنت هعمل ايه. دي كل الاوراق اللي تثبت انك صاحبة الاملاك. ده يا ستي دفتر شيكات باسمك. هعمل بيه ايه؟ تعملي بيه ايه؟ يعني لما تعوزي فلوس او تحبي انك تدفعي فلوس لحد تملي شيك من دول وتمضي هنا. امضي؟ طب ممكن ابصم؟ لا طبعا مش ممكن تبصمي، لازم تمضي. ما انت عشان كده لازم تتعلمي في الاول ازاي تمضي. طب علمني. اولا لازم تبتدي تعلمي نفسك. ثانيا، وده طبعا من غير ما تزعلي، مش كفايه بقى انت تزوري واحد عازب في شقته وتنظفيها له. اولا اللي بنضف له شقته ده حبيبي ونور عيني. متشكر. متشكر؟ ايه متشكر دي؟ انا عايز اسالك سؤال. اتفضلي. انت عمرك ما حبيت؟ ازاي بقى؟ حبيت طبعا، حبيت بس ما بانش عليا. ليه؟ بس هيبان قريب قوي. يعني تسمع عن نهاية قصة حب نهايتها الجواز. ما تقولش نهاية، قول بداية. يا ناس بقى لما جالي العدل وهبقى ست ويبقى لي بيت واولاد وزوج تزعلوا؟ بدل ما تدوروا على مصلحتكم دوروا على رقاصه. البلد مليانه رقاصات احسن واحلى مني. طب الفرح بتاع بكره يا مدام؟ رجعوا العربون. ده كلام يا مدام ليال، دي العروسه طلباكي بالذات والفرح من غيرك ميت. يعني بدل ما يبقى انا هوان يبقى صبا. قلبتها صبا ليه يا شفيق؟ ما تخش في الموضوع. واحنا 30 بق ولازم ناكل يا مدام ليال. والفرح بتاع بكره النقود فيه هينزل زي الرز. خلاص نروح الفرح ونلم النقود ونعتزل. قلت ايه يا مدام ليال؟ حاضر.
اللي زينا ما اتخلقوش للجواز. شفت ياما؟ فلوس ايه؟ ودهب ايه؟ والمضات ايه سايباها شهرزاد؟ انا كنت فاكره ان السعد جاني، تاني فهمت غلط. بتقولي ايه يا استلال؟ ده انت فل، ده انت زي القمر، مليون راجل يتمناك. كلموها يا رجاله، عقلوها. انا مش مجنونه ياما، محدش حاسس بالنار اللي جوايا. عبده ديسكو عنده فكرة تهبل يا مدام. الحل الوحيد اللي يخليكي تنسي الأستاذ اللي ما عندوش إخلاص ده هو السفر. أيوة السفر، تغيري جو، الدنيا تحلو. من بكرة أسافر أنا وأنتي، بس على شرط نسافر على بلد ساقعة تطفي نارك، تتلج عواطفك. ولا إيه رأيك يا سيموس؟ والله بقى الرأي رأي المدام، والشورى شورة المدام. المدام موجودة، أنا المتر موس واقف جنبها. المدام مسافرة، أنا المتر موس وكأنها موجودة بالظبط. بس أنا ليا كلمة بيني وبين المدام، سيبي موس يتصرف شوية عشان أخلي المكسب 500%. الويسكي نحقنه بشاي مضروب بسبيرتو، اللحمة جملي ونقول بتلو، الجمبري بتاكل قبل كده. نغش الناس يعني؟ وهي الناس فاهمة حاجة؟ دي لا فاهمة ولا فايقة، انت اللي لازم تفوقي لنفسك. ديسكو، عنين ديسكو؟ عندك عقل الكلك. عند 4: باريس، لندن، تونس، زنجبار. انا جاي. صباح الخير. اهلا وسهلا. اتفضل. ميرسي. بشويش يا فندم، بشويش. دقيقة واحدة. بيولدوا جوه. ميرسي. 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 اتفضلي. ميرسي. ممكن؟ أوي أوي. تسمحي لي جواز سفري؟ اصلا انا نسيت الفرنساوي من ايام ما سبت المدرسة اللي فيها الرهبان. ترى عنوان حضرتك في باريس؟ لسه مش عارفة. ما هو لازم نكتب هنا عنوان. لازم يعني؟ خلاص اي اوتيل. انا متعود دايما انزل برنس جال. مظبوط، هو ده اللي انا دايما بنزل فيه، بس انا بنسى. برنس جال. الغرض من الزيارة؟ فسحة. اتفضلي. ميرسي. انا متهيألي شفت حضرتك قبل كده. هو حضرتك فنانة؟ مش متأكد، شفتك في السينما في التلفزيون. صح، انا مدام ليالي رقا. بالظبط. انا شفت صور حضرتك في الجرايد، بس على فكرة انت في الطبيعة احلى قوي. ميرسي. امال نعيمة دي تبقى مين؟ لا ده ليالي اسم الشهرة. تعرفي نعيمة احلى. ميرسي. مين؟ عبده. انت كنت فين؟ في طب اقعد هناك يا عبده.
اديني الباسبور بتاعي. اديني الباسبور بتاعي. بونجور. جي ديجا في ريزرفاسيون. ميرسي. ايه الانجليزي اللي انت حافظه ده كله؟ قولي ده دماغه غالي قوي. بقول لك ايه، دول بيناموا فيه ولا بيقعدوا بس؟ اسمع، بقت هنا الليله دي وبكره بشوف لك حته تانية. لا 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 لا، انا عندي صفقات تجاريه وبيقولوا النقود هنا للركب. انا هنام هنا. الفاتوره 1000 واحد يدفعها. دول بيقولوا مالين باريس يا عم. ها يا مامي. ايه البروجرام؟ البروجرام عبده بيغني وانا هرقص وبعدين لا لا لا، قصدي بروجرامنا احنا ايه؟ مفيش، هطلع استريح شويه. طيب استريحي شويه وبعدين انزلي عشان الففك في باريس. هنلف كتير؟ يمكن. واللي يلف كتير معايا انا مش ممكن يتعب. وي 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 عندها 9 6.
هتفضل مبوس كده؟ انت ناسيه انك جرحتي كرامتي امبارح بالليل. انا لما حبيتك وصممت ان انا اتجوزك كنت فاهم ان انا هتجوز واحده ست هتنسى تاريخ حياتها. لازم تعرفي انك مدام كريم، ومهما شربتي مش لازم تخرجي عن وعيك. انا اسفه يا كريم، انا فعلا زودتها شويه، دي اخر مره. انا ما احبش انك تعملي كده تاني. خلاص بقى يا كريم، ننسى اللي حصل. ما اقدرش اوعدك، المساله دي هتاخد مني شويه وقت. لحد امتى يعني؟ سيبيها لظروفها. الو، مين بيتكلم؟ استاذ جلال، انا ليال. ليال؟ انا عايزه اشوفك، عندي خبر يهمك تعرفه. وازاي المدام؟ المدام الحمد لله كويسه. خبر ايه بقى اللي عايزه تقوليه؟ ايه، مفيش حاجه جايه في السكه؟ لا يا فندم مفيش. ليه؟ معلش، لسه بدري، انا مستنياك. وهو كذلك. مع السلامه. مع السلامه. ليال، اهلا. اهلا يا ليال، الحمد لله على السلامه. اهلا يا استاذ جلال، اتفضل. اتفضلي. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. ايه، انبسطتي في الرحله؟ في الحقيقه انا كنت محتاجه لها قوي. الف حمد لله على السلامه. ورجعتي امتى؟ امبارح بالليل، بس قعدنا طول الليل في القسم. اسم البوليس؟ ليه؟ علشان عبده ديسكو لقوه معاه شنطه مهربات، وانا قلت ده سبق صحفي يهمك قوي انك تعرفه، خصوصا وانه كان صاحبك وياما نشرت له اخبار كذب كتير. انت عارفه انا عمري ما نشرت اي خبر كذب. معلش معلش. اهلا. اهلا يا كريم. الاستاذ كريم جوزي. الف مبروك، الله يبارك فيك. الاستاذ كريم رجل اعمال مشهور، الاستاذ جلال الصحفي. اهلا وسهلا. اهلا بيك. اتفضل اتفضل. انا وكريم اتقابلنا وانا مسافره في الطياره، ورجعنا واحنا متجوزين. الف مبروك. افتكر ان ده سبق صحفي يهمك تنشره. انت عارفه انا سبت الفن من زمان. وانا كمان سبته، اصل كريم حبيبي بيغير عليا قوي. لا بس تأكدي اني هنشر خبر الجواز وخبر اعتزالك الفن. بس اذا سمحت مفيش داعي انك انت تقول اسمي لاني مش من هواة الدعايه. لا طبعا. استاذن انا بقى. فرصه سعيده. فرصه سعيده يا فندم. فرصه سعيده. فرصه سعيده ليال. انا حققت لك كل طلباتك. الماضي ده مش ملكي، لكن الحاضر والمستقبل ده ملكي. لازم تنسي الماضي خالص يا ليالي. انت من هنا ورايح حرم كريم حمدي، اوعي تنسي ده خالص. انت من دلوقتي بقيت حياتي ومستقبلي واملي كله. انا متضايق جدا من تصرفاتك دي يا عبده. دي عادة تعملها يا راجل. يا سلام، زمان كنت ازعل قوي لما ما اشوفش صورتي ولا اسمع خبر عني في الجرايد. دلوقتي
ليه عملت كده يا عبده؟ ليه؟ ده انت ربنا ادالك كتير اكتر مما كنت تحلم بيه. الطمع يا جلال، الطمع الجشع وداني في داهية. خلاص يا سارة. انا الحمد لله ربنا اداني الراجل اللي بتمناه طول عمري. فخامة ايه وقباية ايه وشياكة ايه، ده بيتكلم عربي وانجليزي وفرنساوي وكل اللغات ياما، ده بيبوس ايدي في الدخله والخارجه ياما، وما يقعدش الا دقعات، مخليني ملكه ياما ملكه. انت تستاهلي كل خير يا نعيمه. ربنا يا بنتي له حكمه في كده، عوضك عن ايام الفقر والذل اللي احنا كنا فيه. الله يرحمه بقى. هو مين ده ياما؟ جوزي ده يا تاخده مسرح مراح. يا اختي ملناش دعوه، انا الحمد لله ربنا تاب عليا ومش هرقص تاني ابدا. ارقص ده انا بقى. اهلا كريم. كريم ياما. اهلا بجوزي. اهلا يا حاج. لازم زعلان ولا حاجه؟ افوتك بعافيه يا نعم. مع السلامه. خلي بالك من نفسك. كريم، اظن انت من يوم ما اتجوزتني وانت عارف كويس قوي انا مين، وامي تبقى مين، والفلوس دي منين. ده ماضي حاولت انساه، وفعلا عملت مجهود عشان انساه، لكن الناس مش قادره تنسى. كل ما ادخل مجتمع الاقي ناس بتوشوش من ورا ظهري. ادي كريم بيه اللي اتجوز الرقاصه. كل ما امشي في الشارع الاقي صورك ببدله الرقص لسه متعلقين على الحيطان. كل ما ادخل العماره الاقي مكواجي في وشي. كل ما اطلع السلالم الاقي سكان بيتكلموا من ورا ظهري. ادي اللي اتجوز ليالي الرقاصه. كل الناس فاكره ان انا طمعان في فلوسك، مع ان انا فعلا بحبك. الناس عمرها ما بتصدق الحقيقه يا حبيبي. انا بحبك يا حياتي. ايه رايك نبعد عن الناس، نبعد عن كل حاجه بتفكرنا بالماضي بتاعك؟ نروح فين؟ نبيع الشقه ونشتري فيلا نعيش فيها احنا الاثنين لوحدنا، بعيد عن الناس، احنا الاثنين بس، نصحى بالحب وننام بالحب. اعمل اللي انت عايزه يا حبيبي، انا ملكك، انا كل ملكك يا حياتي. كريم. صباح الخير يا حبيبتي. انت سيدي متاسف قوي، انا اصلا اليومين دول مشغول خالص. يا كريم انا بنقبض لما بتسيبني لوحدي. ايه يا حبيبتي؟ الفيلا مش عاجباكي؟ مش عارفه كده عامله زي الحلقات البوليسيه. طيب خلاص نشتري هنا. ما عنديش مانع بس تبقى جنبي. يا كريم احنا من يوم ما جينا هنا وانا مش عارفه اتلم عليك. يا حبيبتي احنا بنبني مستقبلنا. انا مش محتاجه فلوس ولا انت كمان. وانا مش من نوع رجاله يعتمد على فلوس مراتي. ارجوكي سيبيني اكمل مشاريع. هتسيبني برضه لوحدي؟ يا حبيبتي انت طول عمرك معايا. طب مش هتيجي على الجنة؟ مش عارف اتغدى انت الاول.
اهلا يا مدام ليال، وحشتيني. شلت الصورة ليه يا موسى؟ ما هو قالوا ان حضرتك اعتزلتي سيرة الرقص. هنعمل ايه؟ ما هو ده عيب البني ادم لما ربنا بيديله بيتبطر على نعمته. وانت كنت في نعمه كبيره قوي يا مدام ليال، مفيش رقاصه تبدر عليها نقوط قدك. أنا سعيدة مع جوزي. كريم بيه امه ده عياله عشان لها واحده زيك. اللي هيترجعتوا امتى؟ اكيد ما عجبكيش الحال في اوروبا. انا شخصيا لفيت العالم ما لقيتش احسن من هنا ابدا. مين اللي قالك ان انا سافرت؟ كريم بيه قال ان انتوا هتهاجروا وتعيشوا بره، عشان كده باع لي نصيب حضرتك في الكباريه. مالك نصيبي؟ راجل بيفهم، قال انت اولى بالغريب والشريك اولى بالشفعه. عنده حق مش كده؟ عشان اخد منك اذن. انا كنت في الكباريه وقابلت موسى وعرفت انك بعت نصيبي. انت ناسي انك كاتبالي توكيل رسمي اتصرف في كل حاجتك من غير اذني؟ كنت عايزاني كمان اخد اذن منك؟ دي فلوسي. انا بحافظ على فلوسك وعلى سمعتك وبحاول ادفن الماضي بتاعك واخليكي تنسي اي حاجه ليها علاقه بيه. وديت الفلوس فين يا كريم؟ اشتريت مزرعه هنربي فراخ. انا ما بعرفش اربي فراخ. وانا ما بفهمش في اداره الكباريهات. انت ازاي تعملي حاجه زي كده؟ ازاي تعملي له توكيل بالتصرف في اموالك؟ هو اللي طلب مني كده، قال اني جاهله ما بعرفش اقرا ما بفهمش حاجه والناس بتستغفلني. سلمت كل حاجه كل حاجه حتى الختم. من ساعتها معاملته اتغيرت معايا، بقيت ابص في عينيه احس انه بيكرهني. ما بقيتش فاهمه حاجه خالص يا جلال. انت عارف ان الجواز اسمه نصيب وانا ماليش في الدنيا غيرك، وانت قلت لي زمان انك هتقف جنبي. وانا لسه عند وعدي. اسمعي، انت ترجعي البيت وما تفهميش كريم انك جيتي وقابلتيني، وسيبيني انا اتصرف في الموضوع ده. حاضر. ابقى اكلمك بعدين. داية حضرتك قابلتي جلال توفيق صح في النهارده؟ ايوه. طلبتي مني يقول لك اذا كان المزرعه باسمي ولا باسمك؟ ايوه. طب هنيجي بقى. هو عارف المزرعه باسمي فعلا، بس الحاجه اللي انت لازم تعرفيها بقى ان البيت ده كمان باسمي، حتى رصيدك في البنك برضه بقى باسمي. يعني انت ما تملكيش حاجه خالص، رجعتي زي ما كنت زمان نعيمه الشحاته. يعني سرقتني؟ انا ما سرقتش حد، انا خدت حقي. حقك انك تسرق فلوسي؟ قلت لك ما سرقتش حد، انا رجعت الحق لصاحبي اللي هو انا. ايه اللي بتقوله ده؟ ما انت اصلك جاهله، لا بتعرفي تقري ولا تكتبي. لو كنت بتعرفي تقري كنت عرفتي ده من اسئله الجواز، بس انت اصلك جاهله. انت عارفه انا اسمي ايه؟ كريم حمدي الدهشان. الاسم ده بيفكرك بحاجه؟ افتكري كويس. شهرزاد حمدي الدهشان. شهرزاد اخوها. تمام، اخوها من دمها ولحمها. طبعا هي ما جابتلكيش سيره عني لانها اعتبرت نفسها ورقه سقطت من شجره العيله، كتبت لي كل املاكها عشان تنتقم مني ومن العيله اللي اتبرت منها يوم ما اشتغلت رقاصه. اديت لك حق لا الشرع ولا القانون بيديهولك. يعني ضحكت عليا واتجوزتني؟ تصوري اللي اتبرى من اخته عشان بقت رقاصه. اتجوز رقاصه.
ايه يعني انت كمان تطلع بره؟ انت ما بتديش ايدك على امي. اخلصي. انت ما معكش قدامي ما عادش فرض عليها. انت كمان. بره. الله. يا حسني يعني. وليس النجدة أنا ليالي الرقاصة 15 شارع الجزيرة الزمالك. أنا قتلت جوزي. أنا